وصاب يونس البلقيس عنا، وسل أحفادها وسألت أروى، سل التاريخ إن به حكايا، عن الأجداد للأحفاد تروى. يمانيون لو عطشت يمنا بطهر دمائنا تسقى وتروى. وصابيون أرقى الناس فكرا وأكثرهم لرب الناس تقوى. بحبل الله خالقنا اعتصمنا ووحدناه في سر ونجوى. وصابيون ذو بأس شديد متى شئنا سلكنا البحر رهوى. ولو شئنا الكواكب لاتخذنا منازلنا هناك بدون فتوى. وإن رمنا ملامسة الثريا جعلناها من العلياء تهوى. هنا في جارة القمر اتخذنا لنا وطنا وفردوسا ومأوى. عشقناها وأحببنا ثراها نقدسها نهيم بها ونهوى. متى ذكرت وصاب على لسان تظل بذكرها الأرواح نشوى. وإن مرت عشيقتنا بعسر وإن بعثت إلى الأحباب شكوى. نهضنا من مضاجعنا سراعا ألا لبيك لو جئناك حبوى. فلن ننسى معاذ الله أرضا وقد ذاقت قديما كل بلوى. كما عانت من الإهمال دهرا وأسقط اسمها من قبل سهوى. كأن فساد من جاءوا إليها من المدراء الوزراء عدوى. فلن نسمح بتهميش جديد لكي نبقى بنار الشوق نشوى. فنحن ذراعها الأقوى وحاشا لهذا الزند بعد اليوم يلوى. فنحن الأوفياء وقد حلفنا بأن لا يتخذها الغير هزوى. متى ضعفت مليحتنا أعيدت بهمة أهلها. متى ضعفت مليحتنا أعيدت بهمة أهلها الأبطال أقوى. وصابيون نحن إذا عزمنا رأيت لعزمنا نفعا وجدوى. نسابق للعطاء فليس منا بخيل لم يكن للبذل كفوا. فمضمار السباق بلا حدود لآدم فيه حظ مثل حواء. بهم صفحات ماضيها قريبا وقسوتها بإذن الله تطوى. لتبقى جنة الدنيا وصاب وتثمر وارثات البن حلوى. وتبقى تحتها الأنهار تجري وتمطر فوقنا منا وسلوى.